poder pagarse una carrera y venir aquí a Barcelona y sentarme en un puesto de trabajo en una de las mejores productoras de Barcelona. Pero ¿qué pasa? Yo no nací para estar sentado. Yo no nací para estar sentado. Yo nací para cumplir con un propósito de llevar este mensaje a las naciones del mundo. الوغ كان هذا واحد الملخص صغير بارطاجيته معكم ديال انترناسيونال نيتورك تيم، الموفمون اللي بديناه في سنه 2011 واللي تمكنا ان من خلاله الحمد لله اننا نشوفوا كيفاش اكثر من 5000 بيرسون على الشيل ناسيونال اي دي مليون على الشيل انترناسيونال يبدلوا لا رياليتي ديالهم، يفهموا انهم كاينين دي زالتيرناتيف، كاين دوطخ اوبسيون من غير هذيك لوبسيون اللي كنا كبرنا عليها وقرينا وهي اللي كانت عندنا ان جيت ديفرونس ديالنا اننا خصنا نخدموا واحد البوست مزيان اللي يضمن لك واحد لا ستابيليتي باش امورها تحقق. مزيان هادشي مزيان، الناس ماشي مزيان، مي كاينين دوطخ التيرناتيف، كاينين الناس اليوم اللي كنشوفوهم غير بالابليكاسيون اولا غير اليوتيوب اولا غير تويتر كيدير دي مليون. الوغ كاينين هادشي هذا صافي 6 حنا كنهضروا عليه، واليوم قدرنا اننا نوصلوا ل 5000 اكسبير على الشيل ناسيونال 5000 اكسبير نساء ورجال تمكنوا انهم يبدلوا لا رياليتي ديالهم يوليو دي بروفيسيونيل في هذا الدومين هذا ديال لو غان ريزيدوال. الوغ هاد لي بروفيسيونيل هادو اليوم اجتمعوا وقررنا وسيليكسيونينا لا كومباني فيوتورنت. Alors la INT علمتنا une philosophie résiduelle اللي اليوم غنبارطاجي معكم 2 minutes. C'est quoi le gain résiduel وشنو هو الفرق ما بين le revenu linéaire et le revenu résiduel. Alors le système linéaire هو اللي كنعرفوه حنا كاملين كما قلت قبيله، يعني وظيفه كنتوظف كنخدم من 30 حتى 40 عام ديال الخدمه باش كناخذ اون روتريت. عندي ان شيف، عندي ان اورير فيكس، وعندي واحد الشهر ديال الفاكونس، خصني نخدم عام 11 شهر باش ناخذ شهر ديال الفاكونس اللي كنحس به فري، كنحس براسي انني عندي داك الحريه داك الشهر. هذا سي 90% ديال الناس كيخدموا في لو سيستيم لينيير. مي كاين ان سيستيم كي سابيل لو سيستيم ريزيدوال اللي هو في لا بروميير فاز كدير لا كونستركسيون ديال طون بروبر بروجي من 2 à 5 ans، من 2 à 5 ans خدمه مره واحده كديرها في حياتك متقونه محكومه كتعطيك لانديبوندونس فينانسيير. ما كنهضرش على لا ريشيس، ما كنهضرش على الفلوس، اتونسيون، انديبوندونس فينانسيير سا فو دير دير بوقتك ومالك، حيت ما كنهضرش على الوقت، الوقت اثمن من الفلوس. الثانيه الا مشات ما كترجعش، الدرهم الا مشى كيرجع، مي الثانيه الا مشات ما كتعوضش. الوغ شنو هي هاد الخدمه اللي غادي تعطيني لانديبوندونس فينانسيير، انني نتحكم في وقتي، نتحكم في وقتك وفي مالك. كاين بلوزيغ كومباني اللي كيعطيونا هاد لوبورتونيتي هادي. اليوم اون بريزونت فيوتورنت، وقبل ما نبريزونتي لو سيستيم ديال فيوتورنت ما كرهتش نبارطاجي معكم علاش هاد لي زيكسبير هادو راه ماشي بوحدي اللي اختاريت فيوتورنت، كاين دي زيكسبير على الشيل انترناسيونال اون سيليكسيوني فيوتورنت، كاين ان بوركوا. اوكي، الوغ كيما كتشوفوا فيوتورنت هاد لي لوغو اللي كتشوفوهم، باش نلخص عليكم ليكسبليكاسيون ونمشيو كلنا فاهمين. فيوتورنت بحال فيسبوك، سي ان ريزو سوسيال. ا بارتير دو لا
عنده des applications, عنده des produits multimédia, عنده des sites web que tu peux créer des sites web avec le système FutureNet, plusieurs produits. اليوم احنا غادي نتكونسونطراو على le réseau social. L'idée ديال FutureNet هي par exemple نتوما كاملين كتعرفوا ان فيسبوك حنا كاملين كنعرفوا ان فيسبوك il génère des billions de dollars بلا publicité اللي كتدخل ليه باسكو اكثر من نص ديال العالم داخل في فيسبوك. Alors اليوم FutureNet اليوم فيها 4 millions d'utilisateurs. 4 millions d'utilisateurs. L'objectif c'est pas faire la concurrence de Facebook, non, mais FutureNet qui خلص les utilisateurs ديالو. يعني une fois تكون عندك la plateforme تشاطي مع صاحبك تبوستي une image تكري ان بروفيل غير لو فيت انك تكري البروفيل ديالك تو جينير دي سنتيم بيان سور ما غاديش تربح 5 المليون في النهار وانت جالس كتشاطي بيان سور كو نو مي FutureNet à part ça كتعطينا l'opportunité d'avoir une indépendance financière يعني نقدروا نديروا البروجي ديالنا في وسط FutureNet. Comment? Alors c'est pour ça قبل ما ندوزو لهذا لو كومون هذا نرجع عاوتاني علاش قلنا سيليكسيوني FutureNet. FutureNet, les créateurs d'IALHA, les fondateurs d'IALHA, Stephen Morgenstern ou Tiemann Romana, les deux, ce sont un Polonais et un Allemand, des experts qui sont dans le domaine du marketing de réseau. Ils ont créé la compagnie parfaite avec l'idée parfaite. Alors, parmi les réalisations et les reconnaissances اللي نقدروا نشوفوهم اليوم على FutureNet اللي كاينين بزاف انا غادي نبارطاجي معكم شي وحدين فيهم اللي مثلا اليكسا سي ان سيت ويب اللي كيكلاسي الشركات اللي كيخدموا بالسيستم ريزيدوال كنقدروا نشوفوا اليوم ان FutureNet اللي كلاسي دوزيام parmi des entreprises اللي عندهم 20 30 40 عام في لو مارشي كنلقاو ان FutureNet عندها seulement 4 ans و elle est classée دوزيام. هذا كيبين لا فيتيس باش غادا لان كما ذكرت قبيله خدامه دي برودوي اللي عندهم علاقه بالوقت ديال دابا اللي الناس كيستعملوهم يوميا. Alors c'est pour ça succès il est vraiment assuré parce que هي ديما غادا مع لا توندونس. FutureNet كنلقاو FutureNet فونداسيون نخليكم تدخلوا اليوم الانترنت تقلبوا على مثلا FutureNet فونداسيون FutureNet سبور FutureNet فونداسيون غادي تلقاو انها دارت اون كونفونسيون ريسامون مع لي ناسيون اوني ميم غادي تلقاو فيديو ديال رونالدينيو كيهضر على هذه المساله هذه. FutureNet سبور كتدعم لي زيكيب وعندها دي بروجي سبور عندها دي انفستيسمون في دي زيكيب مثلا شتوتغارت في المانيا يعني توت اون كومباني اللي خدامه في حوايج اللي كنشوفوهم حنايا يوميا كنتكروازاو معاهم. اي بريزونت كتانفيستي فيهم خدامه فيهم. كتشوفوا هنايا معايا في الصوره FutureNet بارفان FutureNet مارك كافي والحاجه عاوتاني اللي سالات معايا هما لي فرانشيز انك كتقدر دير فرانشيز ديالك اللي هي كافيتيريا او لا ريستورون ديال FutureNet فرانشيز FutureNet. اوكي الوغ هنا ندوزو solve الموضوع comment gagner de l'argent avec la campagne. FutureNet وسط منها كاينين 3 بروجي résiduels اللي كيعطيونا l'indépendance. On commence à gagner de l'argent dès le premier jour. Mais pour avoir une indépendance financière, bien sûr, c'est 2 à 5 ans de travail. Alors, FutureNet, FutureAdPro et FutureNetwork. FutureNet هو le réseau social ديال la compagnie اللي هضرنا عليه هو العمود الفقري ديال البروجي اللي غادي نبريزونطيوه اليوم في هذه لا فيديو. من بعد غادي يجي فيديو واحد اخر ديال FutureAdPro اللي هو l'investissement اللي sans avoir un réseau tu peux avoir une indépendance financière. Et FutureNetwork اللي هي لا كريبتوموني ديال لا كومباني حتى هي غادي تكون عندها لا فيديو ديالها. الوغ اليوم كما قلنا غادي نهضروا على لو ريزو سوسيال FutureNet كيعطينا 7 مانيير دو غاني د لارجون. هاد الثلاثه الاولين سي ان كونت فري. عندك ان كونت فري tu peux gagner des centimes tu peux générer un petit peu d'argent. Compte free, tu postes des photos, commentaires, j'aime, ajouter des amis. Alors, هذا الموفمون هذا il génère de l'argent. راه كيفاكتوري Facebook الملايير غير على هذا الشيء هذا.
Mais là, la compagnie, elle partage avec nous les gains ديالها. Alors, pour avoir une indépendance financière, ou la باش يكون عندنا واحد le projet Vostrum FuturNet, c'est à partir du numéro 4. 4, 5, 6, 7, ce sont des vrais gains. Alors, باش accéder à le projet de Vostrum FuturNet, je dois être un membre premium. Alors, premium, pour être un membre premium, c'est à partir de $10. Jusqu'à 1685. Bien sûr, كل واحد والبينيفيس كل باك من هذو البينيفيس ديالو. Alors, كل باك يعطيك des média $10 مثلا كيعطيك 1000 ميديا بوينت او لا ملتي ميديا بوينت. هاد الميديا بوينت هادو هما اللي كتشري بهم لي برودوي ديال لا كومباني، لي زابليكاسيون، لي برودوي ديالهم. كاين دي جو، كاين بزاف ديال المسائل اللي غادي نقدروا حنا نستعملهم او الناس اللي في الريزو ديالنا يقدروا يستعملوها. واحد جايين دوطخ برودوي كيما انونساو اليوم واحد لانونس جديد، جايين دوطخ برودوي ايدوكاتيف، بزاف ديال المسائل فريمون تري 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 انتريسون. اوكي الوغ هنا غادي نهضروا اليوم حنايا على لو باك ديال $185. ما كثيراش، كنخلصوها مره واحده في الحياه. اتونسيون، كنخلصوها مره واحده في الحياه. اون بو افوار دي غان انفيني à travers d'une seule fois, d'un seul paiement اللي كنشريو به $185 كنشريو به le pack exclusif ديال FuturNet. اوكي الوغ دابا هاد لو باك هذا شنو هما لي غان اللي غادي يعطينا؟ قلنا كاينين 4 لو نيميرو 4 5 6 7. اوكي غادي نهضروا على لو نيميرو 4 فريند بونus. لو فريند بونus هي افوار ان ريزو. كيما عندك ان ريزو وسط فيسبوك، هنا غيكون عندك ان اوتر ريزو ديال نفترضوا ان معاك 3 ديال الناس خداو حتى هما لا ميم شوز، دخلوا دي زونتربرونور اترافير توا، دخلوا دي زونتربرونور الفيوتور نت. فيوتور نت غادي تعطيك عليهم 5% اللي غادي تجيك هي $27. هما دي زونتربرونور غادي يديروا لا ميم شوز كو توا. سي l'idéal c'est avoir 3 personnes. Alors 3 fois 3 c'est 9. 5% هذاك يتسمى لو دوزيام نيفو. ناس ماشي انت اللي جبتيهم، ناس ماشي انت اللي انفيتيتيهم، مي جاو في لو ريزو ديالك كيتحسبوا عليك. الوغ 5% $83. هنا نبقاو حنا في لو تروازيام نيفو اللي عندك 27 بيرسون، 5% حتى هي $249. هنا كان عندنا ان توتال بلوز او موان ديال $360. ان موا دو ترافاي بلوز او موان، ان موا دو ترافاي عندنا $360. ماشي فلوس كثيره، مي اكبر حاجه في هذا الشيء هو لو ريزو. عندك 39 ديال الناس، عندك 39 ديال الناس اللي كيبارطاجيو، كي انفيتيو، il parle على لو بروجي موتيفي. 39 الناس اللي بغاو يبدلوا حياتهم معاك. 39,000 واحد، ماشي 39 باسكو كل واحد فيهم راه عنده 1000 واحد فيسبوك. Alors, ça devient la multiplication. غادي تبقى غادا كتعطيك une indépendance financière، كتعطيك un gain énorme. تخيل معايا 6e نيفو مثلا 700 ديال الناس، هذه en termes de 6 mois c'est très possible. يعني فيها واحد $10,000 ديال هادو، بسته بهم واحد $10,000 de gain plus ou moins. انت tu n'es pas bloqué في 3 الناس. حنا عطينا ليكزومبل بثلاثه، تقدر تجيب لانفيني باسكو انا نوريك كيفاش كتربح بطريقه انفينيت. الوغ حنا غادي نتخيلوا انك جبتي 6 ديال الناس، 6 ديال الناس اللي انت غير في 6 نيفو، نحسبوا غير 6 نيفو، 6 mois de travail maximum جبتي $10,000 plus ou moins. مي 6 ديال الناس، الاولاني جاب 8 والثاني اللي معاك جاب 6 والثالث جاب 6 والرابع جاب 4 والخامس جاب 4 ولو ديرني اللي يلاه وصل جاب 2000. اوكي هذا ليكزامبل. الشركه غادي تعطيك 50% ماتشينغ بونوس اللي غنهضر عليه هنا. 50% بور لي بيرسونال بارتنر، الناس اللي جبتيهم نتايا بطريقه ديريكت كتاخذ عليهم، ماشي كتقاسم معاهم. نو هو ربح 8000 انت غادي تربح 4000. 50% pour chacun. علاش؟
باسكو انت اللي بارطاجيتي معاه لو بروجي، باسكو انت اللي حضرتي معاه لي فورماسيون، باسكو انت اللي بريزونتيتي ليه للناس ديالو وعاونتيه مع الناس ديالو. هذا سي انكرويابل باسكو الشركه كتجعلك انك ما تسمحش للناس ديالك وتشد في يديهم باش كل شيء يوصل للسكسي وكل شيء يوصل للاغراض ديالو. الوغ الا حسبنا هادو كاملين بلوز او موان 15000 دولار ماتشينغ بونوس. انت ربحتي 10000 بلس 15000 اللي كتجيك 25000 دولار. 25000 دولار et un total plus ou moins de 1000 personnes. Alors 1000 personnes غادي يخليوك انك توصل لهاد 59000 كتولي تشوفها بوسيبل. حيت في الاول ملي كتشوف راسك بوحديتك او كيفاش غادي تجيب 59000 الناس سي امبوسيبل، بيان سور سي امبوسيبل، مي اترافيغ ان ريزو. شوف انت الفيسبوك راه وصلوا ليه ما عرفتش شحال من يوتيليزاتور في العالم كامل فيه، بدا بواحد بيان سور. الوغ بهذه الطريقه كتولي الماتريس كامله الى عمرات جوسكا ديزيام نيفو كتعطينا هذا الرقم اللي في الاول كان كيبان لينا خيالي. بهذه الطريقه هذه سي تري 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 بوسيبل. الوغ اون بارل دو 800000 دولار، اكثر من 800000 دولار بيان سور. لا 2 ans de travail كما قلت في الاول entre 2 et 5 ans de travail. الوغ هنا كيتطرح عليا السؤال سي هلالي واش je peux gagner غير jusqu'à le 10e niveau؟ non. الوغ هنا غادي نشرح واحد الحاجه اللي كتجعل ان هذا السيستيم ماشي بيراميدال ماشي هرمي. صافي دير انت الا جبتي ثلاثه واحد من داك الثلاثه يقدر يديباسيك، يقدر يربح اكثر منك ميم هو تحت منك في الريزو، باسكو سينو سا سخا بيراميدال او ماشي قانونيه. الوغ باش تكون قانونيه كتكون ملتي ليفل ماركتينغ. صافي دير ان الانسان اللي جا تحت منك يقدر يربح اكثر منك. وسي بور سا مثلا هضرت على الماتشينغ بونوس. انت مثلا جبتي ثلاثه الناس غتاخذ 50% على كل واحد. هذاك اللي تحت منك ستان كراك جاب 40 واحد غادي يربح 50% على لي كان، ضرب 40 واحد ها هو فاتك في لو كان وغادي يفوتك في لا كاليفيكاسيون. الوغ اون فوا انت كتكاليفي لا تو كومونس ا توشي جوسكا لانفيني. لي كاليفيكاسيون اللي غادي نهضر عليهم من بعد هما لي كريتير ديالهم، نهضر عليهم في فيديو واحد اخر باش ما نطولوش هاد لا فيديو هادي. لي كاليفيكاسيون تو توش من 1% انفينيت على الريزو ديالك جوسكا 7% انفينيت على الريزو ديالك. ولا ديرنيير كاليفيكاسيون كتربح 5% وول بول، صافي دير 5% شيفر دافير. سي انورم، سي اون فري انديبوندونس فينانسيير. الوغ اخر حاجه هو لو بلان كارير. لو بلان كارير الشركه كتعطيك جوائز اترافيغ دي بوين، الكومول ديال لي بوين اللي عندك. الوغ شاك دولار عندك في الريزو، في لو ريزو كامل، مثلا دخل معك واحد ب 10 دولار، الوغ عندك 10 ديال لي بوين. دخل معاه هو واحد ب 1000 دولار، عندك 1010. 10 زائد 1000 بوين. ابار لي كوميسيون اللي كتربح عندك ان كومول دي بوين. هذا الكومول دي بوين كيعطيك جوائز من ابارتيغ سمارت فون جوسكا اون بوش باناميرا. بيان سور هنا عندك لي كريتير ديالهم، مثلا بوش باناميرا خاصك 3,500,000 بوين، 5000 personnes في الريزو. بيان سور là c'est pour ça je parle de 2 à 5 ans pour avoir une indépendance financière. هذا c'est un rêve possibilité. rêve mais c'est possible. c'est possible. امبارح شفنا في الصوره ديال اون شينواز ما بيان سور ما عرفتش على سميتها اللي elle a gagné le BMW 3. الوغ السؤال اللي كيتطرح علاش هي وي وحنا نو؟ الجواب كاين واحد، باسكو هي طاقت. باسكو هي من شافت هاد لا بريزونطاسيون عطات لراسها فرصه de réflexionner, de chercher et de se dire علاش انا ما نوصلش لهاد لانديبوندونس فينانسيير اللي كنسمعها. La présentation elle a duré 20 minutes mais elle peut changer. La formation هذه وهاد la présentation هذه elle peut changer des vies. Des vies. Ça me fait énormément plaisir. Ça me fait énormément plaisir voir des gens avec le succès à travers le système ou à travers un autre système. ماشي شغل. المهم اننا
نلقاو d'autres alternatives اللي تعطينا السكسي لينا ولناسنا. اخر حاجه غادي نهضر عليها هي لا بروشين كونفونسيون في دبي FutureNet دبي 2019 pour fêter les nouvelles qualifications. الناس اللي غيكاليفيو انت اللي كتسمعني pour la première fois tu peux être avec nous تقدر تكون معانا باسكو ان شاء الله الرحمن الرحيم انا غنكون pour représenter mon pays غادي نكون ان شاء الله وماشي بوحدي بيان سور غنكون مع ليكيب ديالي. السؤال اللي كيطرح واش انت او انت تكونوا حاضرين c'est une possibilité. C'est pour cette raison بديت لا فيديو بالرايه بالمغرب في المكسيك باسكو انا واحد الوقت ما كنتش طايق انني جو في ريبريزونتي لو ماروك في المكسيك لو سيستيم ريزيدوال هذا لو سيستيم اللي كنهضر فيه. Alors اليوم je vous invite à une réalité, je vous invite à une compagnie réelle et je vous invite باش تبداو تحققوا فيوتشر باش تبداو تبنيو الفيوتشر ديالكم افيك FutureNet. ديرني بوين اللي انا غنبارطاجي معكم ديرني بوين اللي انا جعلني انني نثق في هذه لا كومباني 1000% هما لي فرير سينكلير. لي فرير سينكلير ديجا دي توب ايرنر في الام ال ام رقم واحد في لي كان كانوا كيربحوا ما بين 2 et 8 millions de dollars mensuels. Ils ont arrêté finalement, ils ont arrêté multimillionnaires, ils ont arrêté ça fait 2 ans ou ça fait même pas 3 mois. Ils ont adhéré à FutureNet. Ils ont sélectionné FutureNet. تماك فين عرفت انني انا وانت او انتي شركه قويه شركه فيز لو فيوتور. البارح بارطاجوا معنا ان ميساج بور لي نوفو برودوي اللي جايين بور لا فيزيون ديال لا كومباني فريمون سي انورم. الوغ هذا كان غير واحد الشرح سطحي ديال لو بروجي FutureNet. قلنا FutureNet فيها 3 بروجي. FutureNet, Future Ad Pro, c'est l'investissement اللي كيعطيك 120% sans avoir un réseau. Et le troisième, c'est le Future Coin. Alors, هاد لا فيديو كانت FutureNet وإن شاء الله تكونوا معنا لي فيديو الجايين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.